عسلامة البنات، شنحوالكم؟ enfin رجعت. دونك كان تبعوا فيا dernièrement هكا جمعة ولا جمعة ونص الاخرانيين. j'étais pas très actif au niveau de la page Facebook وما هبطش دي فيديو جدد والكل. c'est juste que تلهيت شوية بالقراية وبرشا مشاكل وحال حليلة حاسيلو القراية تفدد على الاخر وصاروا لي برشا دي بروبليم والكل. دونك جافي فريمون انفي ما عنديش لانفي باش نعمل حتى شيء. وزاد مرضت قطوستي مسكينه، قعدت نتلهي بها شويه. تو هكا بديت تتحرك هكا تدور هاي بحذية توا و نورمالمون صافا تحسنت ميم سي ما تحبش تاكل حاسيلو. اليوم مشيت جبت ما كوموند ارومازون. دونك قلت خليني نعمل لكم اون فيديو لينا. هاي قامت توا ولات كالجن تخربش لي في ساقي. قلت خليني نعمل لكم اون فيديو باش نوريكم شنو خذيت. سي جامي واحد من لي برودوي هذا فوز انتريس والكل حاسيلو. الكوموند كالعاده عديتها اترافيغ لا باج توصي شي حاجه. نسيت بالضبط قداش تتكلف الكوموند سور لو سيت. نتصور 25 اورو ما غير فري دو بور. حاسيلو تو نحط لكم هني هكا كيلكو بار في الفيديو. وانا خذيتها ب 80,000. حاسيلو هي تتكلف 30 اورو يظهر لي حاجه هكيكا. C'était pas très cher. Donc ça va, genre كان أكثر ب20,000 ولا حاجة هكيكا من سومها الأصلي. حاسيلو خذيت كيلكو برودويز انتيريسون اللي حبيت ناخذهم عندي مدة. البرودوي الأول هو الغسول. Voilà. Donc c'est le غسول du Maroc. الغسول اللي لونه يبدأ مارون. خذيت 500 غرام. كالعادة نحط لكم لي بري الكل يبدا افيشي سور ليكران. كنت ناخذ الغسول من عند اللي في اسباس سانتي بوتي اللي هو من عند مخي نسيت. حاسيلو اللي بارطاجيته لكم مره على الباج اما سيتي شير. حكيت 200 ولا 300 غرام ب 11,000 يظهر لي ولا فازه هكاكا. ان توكا هذا ارخص بياسر يظهر لي 500 غرام معناها رطل يتكلف سور ارومازون 2,50 حاجه هكاكا. ان توكا تنحط لكم لو بري. دونك الغسول هذا باش نغسل بيه شعري وساعات زاد نغسل بيه وجهي انا مرتين في الجامعه خاطر ينظف بالكدا ونعمل بيه دي ماسك لوجهي ولشعري والكل وتحفون على الاخر. خذيت حاجه اخرى حبيت ناخذها عندي برشا اللي هو ليدغولا دو تيتري. دونك عندي لويل اسونسييل دو تيتري قلت خليني نجرب زاد ليدغولا. دونك سي اون ليدغولا هذه تونيك بوريفيانت pour peau à problème bien évidemment. دونك هنا يقولوا نعرفش كانت نجمو تقرا ما نتصور في العشاء مخر والضوء ماهوش طياره. Purifiant et tonique, il s'utilise en cas de problème cutané. Il est aussi réputé pour les soins de la bouche. ما جربتش pour la bouche ما نعرفش تنشوف. خذيت دو بيرلينغو هكا دو 10 مليلتر نتاع زيت. دونك ارومازون يبيعوا دي بيرلينغو دو 10 مليلتر. قبل كانوا يبيعوهم قبل كانوا يبيعوهم في هكا ساشي صغيره قرطاس تقول قرطاس حاسيلو يعمل العار. دونك سيتي با فريمون براتيك. الحاجه الباهيه انه ولاو يعملوهم في بزيت هكا صغار بلاستيك. دونك خذيت لويل دارغون وخذيت لويل دو جوجوبا بالطبيعه. دونك انا خذيت لويل دو جوجوبا قبل من ارومازون وعجبني على الاخر وتبزع لي شطر وقتها. مشيت في الفاكونس حاسيلو تبزع وحال حليله قريب نبكي نهارتها. ودونك دوكو كي روحت خذيت لويل دو جوجوبا نتاع بيو اوريون. نورمالمون عندي من هذا لويل دو نوازيت اما نتاع المارك هذايا
والحق نتاع ربي يظهر لي نتاع اغومازون احسن بياسر ما نعرفش عليه. خديت l'huile essentielle de Niaouli. Donc purifiante et protectrice. زاده هذه باهية pour peau grasse à problème. وخديت l'huile essentielle نتاع cèdre d'Atlas الشعري purifiante et calmante. Donc انا بس كنت تبعوا فيا تعرفوا لي انا عندي المشكله نتاع شعري اللي عندي بيليكول بورتون معناها شعري زيت اما عندي دي بيليكول والكير شيفولو نتاعي ديما تبدا ايريتي نبدا نحكحك حسيلو شي يعمل العقر. دونك خديت سيدر داتلاس حتى لين ناخذ لويل اسونسيال دو سوج اللي لقيتها في فيلاتور ب 19 دينار اما توا ما تشجعتش باش نشريها ظهرت لي غاليه برشا. خديت ديزاكتيف كوسميتيك اللي اول مره ناخذ ديزاكتيف كوسميتيك. خديت لو ام اس ام برشا يحكيو على الام اس ام دونك سي لو سوفر سي دو سوفر ديريفي دو سورس فيجيتال اللي هي المايس. هنا يقولوا باز ما تنجموش تشوفوها دونك يقولوا اميليور ليتا دو لا بو اي دي شيفو et des cheveux indiqués dans les problèmes de peau, de cuir chevelu et d'articulation douloureuse. Donc شريت انا لمسام على باز هذا خاطر قالك باهي ياسر للي تراس داكني والكل وانا قعدوا لي برشا دي تراس نتاع الحبوب وحكايه هكاكا فما اللي فتحوا فما اللي مازالوا ما حبوش يفتحوا. دونك جو كونت فير دي بوماد بلوتو دي كريم معناها بور مون فيزاج خاطر ديما كان تعرفوني نستعمل دي زويل الصباح وفي الليل. قلت خليني نولي نعمل دي كريم هكاك نولي نجم نخلط دي زويل ودي اكتيف كوسميتيك وكل وباش نحط فيهم لو ام اس ام هذايا على خاطر كيما قلت لكم عندي مشكلة لي تراس داكني. قديشني نحكي سامحوني كان حكيت برشا. خديت ان اوتر بون سي با ان اكتيف هذا سي لو ارو روت اكستري دو بلانت معناها البلانت نورمالمون هي روت ما نعرفش حاسيلو توشي دو اي سوايو يقولوا هنا. دونك هذا خديته باش نعمل بيه دو روسيت. الغوسيت الاولى اللي هي البودر ماتيفيانت للوجه والا اون سورت دو فون دو تان ليبر معناها فون دو تان بودر وباش نعمل زاده باش نحطو في باش نعمل ان ديودورون 100% ناتوريل وباش نحط فيه الارروت. ما نعرفش كان تفرجتوا في الفيديو دو سابرينا اللي هي نحبها ياسر من الشين يوتيوب نتاعها بي كوم بيوتي عملت فيديو سور لو ارروت وهي تستعمل فيه وحده كبودر ماتيفيانت. فوالا هو كيفاش يبدا كيما تشوفوا يشبه شويه الفيكول دو مايس. دونك تفرجت في الفيديو نتاع سابرينا وتلبي راح يظهر لي الكل زادت فرحتني معناها اللي انا خديته. قالت تستعمل فيه وحده تحط هكا شويه على البانسو وتعملوا وهي وجهها زيت على الاخر وتستعملوا وحده كبودر ماتيفيانت. وقالت من احسن حاجه استعملتها ومن اكثر الحاجات اللي كي ماتيفي لا بو والكل. دونك اوبسي فوالا خديت برا عاد قربجتها. خديت زاده ان اوتر اكتيف كوسميتيك اللي هو لوكسيد دو زنك. دونك لوكسيد دو زنك اي انتيسيبتيك اي اوباسيفيان وباش نستعمل لوكسيد دو زنك في حاجتين زاده بور لو فون دو تان اللي باش نعملها وباش نستعملو بور فير ان ايكران سولير 100% ناتوريل على خاطر لوكسيد دو زنك عنده دي بروبريتي معناها كيفاش نقولوها يبروتيج دي فلتر يو في والكل. ديجا كي تمشيو تشوفوا لي فون دو تان ولا لي زيكران سولير مينيرال اي 100% ناتوريل تلقاو فيها لوكسيد دو زنك اي لو ديوكسيد دو تيتانيوم.
اللي هما يحميو من لي غيون سولي والكل. دونك فوالا فوالا بور سيت كوموند. ماهيش كبيره برشا اما ماهيش صغيره، خاطر خديت برشا حاجات بالرسمي نحب ناخذهم وسورتو لي زاكتيف كيما تشوفوا والغسول معناها، وزاده لي زويل اسونسييل باش يشدوني برشا باش يقعدوا برسمي باش نستعملهم pour un bon moment. Donc je trouve que c'est un très bon investissement. ou bien sûr كل برودوي تنجم تستعملوا في اكثر من utilisation، وهذيك الحاجه باهيه جينيرالمون في لي برودوي ناتوريل والكل. كي تاخذ حاجه تنجم تستعملها لبرشا حاجات. Donc vraiment je suis très contente de cette commande et je suis vraiment impatiente باش نبدا نستعملهم les produits هذوما الكل. و bien évidemment اي غوسيت باش نعملها اتو نصورها لكم en vidéo. هكيك كان عجبتكم كان ما عجبتكمش ميسالش خليوها. اما je compte vraiment vous faire plusieurs vidéos ان شاء الله على قريب puisque بديت نتفاضى توا والكل. Donc voilà pour cette vidéo, j'espère que عجبتكم. Vous allez trouver كالعادة le lien de la page اللي كملت منها والpage نتاعي bien évidemment l'autre. N'oubliez pas de vous abonner à ma chaîne YouTube et de liker ma page Facebook. و bien sûr كان عجبتكم الفيديو اعطيوني البوس فيغ هذيك، ça me ferait vraiment très plaisir. ونبوسكم برشا ومحليكم برشا وتوحشكم برشا وهاني باش نرجع لكم وكاو عادش عندي ما نقول. je vous embrasse très fort. ان شاء الله راكم على قريب في فيديو جايه و à très bientôt. salut. عسلامة البنات، شنو احوالكم؟ enfin رجعت. دونك كان تابعوا فيا ديرنييرمون هكا جمعة ولا جمعة ونص الاخرانيين. j'étais pas très actif au niveau de la page Facebook وما هبطش دي فيديو جدد والكل. c'est juste que تلهيت شويه بالقرايه وبرشا مشاكل وحال حليله حاسيل والقرايه تفدد على الاخر وصاروا لي برشا دي بروبليم والكل. دونك جافي فريمون انفي de ما عنديش لانفي باش نعمل حتى شيء. وزاد مرضت قطوستي مسكينه، قعدت نتلهي بها شويه تو هكا بديت تتحرك هكا تدور هاي بحذية توا و نورمالمون صافا تحسنت ميم سي ما تحبش تاكل حاسيلو. اليوم مشيت جبت ما كوموند او امازون. دونك قلت خليني نعمل لكم اون فيديو لينا هاي قامت توا ولات كالجن تخربش لي في ساقي. قلت خليني نعمل لكم اون فيديو باش نوريكم شنو خديت سي جامي واحد من لي برودوي هذا vous intéresse والكل. حاسيلو الكوموند كالعاده عديتها اترافير لا باج توصي شي حاجه. نسيت بالضبط قداش تتكلف الكوموند سور لو سيت، نتصور 25 اورو ما غير فري دو بور. حاسيلو تو نحط لكم هني هكا كيلكو بار في الفيديو. وانا خذيتها ب 80,000. حاسيلو هي تتكلف 30 اورو يظهر لي حاجه هكيكا. c'était pas très cher donc ça va genre كان اكثر ب 20,000 ولا حاجه هكيكا من سومها الاصلي. حاسيلو خذيت كيلكو برودويز انتريسون اللي حبيت ناخذهم عندي مده. البرودوي الاول هو الغسول voilà. Donc c'est le غسول du Maroc. الغسول اللي لونه يبدا مارون. خذيت 500 غرام كالعاده. نحط لكم لي بري الكل يبدا افيشي سور ليكران. كنت ناخذ الغسول من عند اللي في اسباس سانتي بوتي اللي هو من عند مخي
نسيت حاسيلو اللي بارطاجيته لكم مره على الباج اما سيتي شير حكيت 200 ولا 300 غرام ب 11000 يظهر لي ولا فازه هكاكا ان توكا هذا ارخص بياسر يظهر لي 500 غرام معناها رطل يتكلف سور ارومازون 2.50 حاجه هكاكا ان توكا تنحط لكم لو بري دونك الغسول هذا باش نغسل بيه شعري وساعات زاد نغسل بيه وجهي انا مرتين في الجامعه خاطر ينظف بالكدا ونعمل بيه دي ماسك لوجهي ولشعري والكل وتحفون على الاخر. خذيت حاجه اخرى حبيت ناخذها عندي برشا اللي هو ليدغولا دو تيتري دونك عندي لويل اسونسييل دو تيتري قلت خليني نجرب زاد ليدغولا دونك سي اون ليدغولا هذه تونيك بوريفيانت pour peau à problème bien évidemment دونك هنا يقولوا نعرفش كانت نجمو تقرا ما نتصورش نصور في العشاء مخر والضوء ماهوش طياره purifiant et tonique il s'utilise en cas de problème cutané il est aussi réputé pour les soins de la bouche ما جربتش pour la bouche ما نعرفش تنشوف خذيت دو بيرلينغو هكا دو 10 مليلتر نتاع زيت دونك ارومازون يبيعوا دي بيرلينغو دو 10 مليلتر قبل كانوا يبيعوهم قبل كانوا يبيعوهم في هكا ساشي صغيره قرطاس تقول قرطاس حصيلو يعمل العار دونك سيتي با فريمون براتيك الحاجه الباهيه انه ولاو يعملوهم في بزيت هكا صغار بلاستيك دونك خذيت l'huile d'argan وخذيت l'huile de jojoba بالطبيعه دونك انا خذيت l'huile de jojoba قبل من ارومازون وعجبني على الاخر وتبزع لي شطر وقتها مشيت في الفاكونس حاسيلو تبزع وحال حليله قريب نبكي نهارتها ودونك دوكو كي روحت خذيت l'huile de jojoba نتاع بيو اوريون نورمالمون عندي من هذه l'huile de noisette اما نتاع المارك هذايا والحق نتاع ربي يظهر لي نتاع ارومازون احسن بياسر ما نعرفش عليه خذيت l'huile essentielle de Niaouli donc purifiante et protectrice زاده هذه باهيه pour le peau grasse à problème وخذيت l'huile essentielle نتاع cèdre d'Atlas لشعري purifiante et calmante donc انا بس كنت تبعوا فيا تعرفوا لي انا عندي المشكله نتاع شعري اللي عندي بيليكول بورتون معناها شعري زيت اما عندي دي بيليكول والكير شيفولو نتاعي ديما تبدا ايريتي نبدا نحكحك حسيلو شي يعمل العار دونك خديت سيدر داتلاس حتى لين ناخذ لويل اسونسييل دو سوج اللي لقيتها في فيلاتور ب 19 دينار اما توا ما تشجعتش باش نشريها ظهرت لي غاليه برشا خذيت ديزاكتيف كوسميتيك لأول مرة ناخذ ديزاكتيف كوسميتيك خذيت الام اس ام برشا يحكيو على الام اس ام دونك سي لو سوفر سي دو سوفر ديريفي دو سورس فيجيتال اللي هي المايس هنا يقولوا باز ما تنجموش تشوفوها دونك يقولوا اميليور ليتا دو لا بو اي دي شيفو et des cheveux indiqués dans les problèmes de peau, de cuir chevelu et d'articulation douloureuse. Donc شريت انا لمسام على باز هذا خاطر قالك باهي ياسر للي تخاس داكني والكل وانا قعدوا لي برشا دي تخاس نتاع الحبوب وحكايه هكاكا فما اللي فتحوا فما اللي مازالوا ما حبوش يفتحوا دونك جو كونت فير دي بوماد بلوتو دي كريم معناها بور مون فيزاج خاطر ديما كان تعرفوني نستعمل دي زويل اللي نصبيح وفي الليل قلت خليني نولي نعمل دي كريم هكاك نولي نجم نخلط دي زويل ودي زاكتيف كوسميتيك وكل وباش نحط فيهم لو ام اس ام هذا على خاطر كيما قلت لكم عندي مشكلة اللي تخاس داكني قديشني نحكي سامحوني كاين حكيت برشا خذيت ان اوتر بون سي با ان اكتيف هذا سي لو ارو روت اكستري دو بلانت معناها البلانت نورمالمون هي ارو روت ما نعرفش حاسيلو
toucher doux et soyeux يقولوا هنا. دونك هذا خديته باش نعمل بيه دو روسيت. الغوسيت الاولى اللي هي البودر ماتيفيانت للوجه والا une sorte de fond de teint libre معناها fond de teint en poudre. وباش نعمل زاده باش نحطو في باش نعمل ان ديودورون 100% ناتوريل وباش نحط فيه الارروت. ما نعرفش كان تفرجتوا في الفيديو دو سابرينا اللي هي نحبها ياسر من الشين يوتيوب نتاعها بي كوم بيوتي، عملت فيديو سور لو ارروت وهي تستعمل فيه وحده كبودر ماتيفيانت. فوالا هو كيفاش يبدا كيما تشوفوا يشبه شويه الفيكول دو مايس. دونك تفرجت في الفيديو نتاع سابرينا وتلبي راح يظهر لي الكل. زادت فرحتني معناها اللي انا خديته. قالت تستعمل فيه وحده وتحط هكا شويه على البانسو وتعملوا وهي وجهها زيت على الاخر وتستعملوا وحده كبودر ماتيفيانت. وقالت من احسن حاجه استعملتها ومن اكثر الحاجات اللي كي ماتيفي لا بو والكل. دونك اوبسي فوالا خذيت برا عاد قربجتها. خذيت زاده ان اوتر اكتيف كوزميتيك اللي هو لوكسيد دو زنك. دونك لوكسيد دو زنك اي انتيسيبتيك اي اوباسيفيان. وباش نستعمل لوكسيد دو زنك في حاجتين زاده بور لو فون دو تان اللي باش نعملها وباش نستعملو بور فير ان ايكران سولير 100% ناتوريل. على خاطر l'oxyde de zinc عنده des propriétés معناها كيفاش نقولوها il protège des filtres UV والكل. ديجا كي تمشيو تشوفوا les fonds de teint ولا les écrans solaires minérales et 100% naturels تلقاو فيها l'oxyde de zinc et le dioxyde de titanium اللي هما يحميو من لي غيون سولي. فوالا بور سيت كوموند ماهيش كبيره برشا اما ماهيش صغيره خاطر خديت برشا حاجات برسمي نحب ناخذهم وسورتو لي زاكتيف كيما تشوفوا والغسول معناها وزاده لي زويل اسونسيال باش يشدوني برشا باش يقعدوا برسمي باش نستعملهم pour un bon moment. Donc je trouve que c'est un très bon investissement. ou bien sûr كل برودوي تنجم تستعملوا في اكثر من utilisation وهذيك الحاجه باهيه جينيرالمون في لي برودوي ناتوريل والكل كي تاخذ حاجه تنجم تستعملها لبرشا حاجات. Donc vraiment je suis très contente de cette commande et je suis vraiment impatiente باش نبدا نستعملهم لي برودوي هذوما الكل. وبيان ايفيدامون اي روسيت باش نعملها اتاو نصورها لكم ان فيديو هكيك كان عجبتكم كان ما عجبتكمش ميسالش خليوها. اما جو كونت فريمون vous faire plusieurs vidéos ان شاء الله على قريب puisque بديت نتفاضى توا والكل. Donc voilà pour cette vidéo, j'espère que عجبتكم. Vous allez trouver كالعادة le lien de la page اللي كملت منها والpage نتاعي bien évidemment l'autre. N'oubliez pas de vous abonner à ma chaîne YouTube et de liker ma page Facebook. و bien sûr كان عجبتكم الفيديو اعطيوني البوس فيغ هذيك ça me ferait vraiment très plaisir. ونبوسكم برشا ومحليكم برشا وتوحشكم برشا وهاني باش نرجع لكم وكاو عادش عندي ما نقول. جو vous embrasse très fort. ان شاء الله راكم على قريب في فيديو جايه. à très bientôt. salut.